بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده هنتكلم ازاي ان انت تقدر تعمل دعاية للصفحة بتاعتك، او للنشاط بتاعك من غير ان انت تروح لوسيط للدعاية. اول حاجة لازم يكون عندك فلوس في الحساب بتاعك على الفيسبوك. طب ازاي اضيف فلوس في الحساب بتاعي على الفيسبوك؟ هتروح هنا الزرار ده، بعد كده هتدوس على settings وتروح للبيمنتس اهو هنا payments. بعد كده هتروح للاد بيلينج. الاد بيلينج هو بيفتح لك الحساب بتاعك، كل الفلوس اللي انت صرفتها اللي موجودة عندك، يعني كل الفلوس اللي صرفتها او اللي ناوي تصرفها. هو الاد بيلينج هو المدير بتاع الحساب الدعاية بتاعك على الفيسبوك. بعد كده بتروح للبيمنت سيتنج هنا. هنا بيقول لي ان انا عندي 233 جنيه و86 قرش. هروح انا اقول له انا محتاج ان انا اضيف فلوس. هروح اد ماني، اد ماني اختار كريدت اور ديبت كارد وابدا اكتب بيانات الفيزا، بيانات الكريدت كارد اللي معايا اللي هي بتشتغل اونلاين. بعد كده بدوس كونتينيو وبدخل المبلغ اللي انا محتاج ان انا اضيفه عندي في الحساب، وهو بيعمل تشيك مع الاونلاين بانكينج للفيزا اللي انت بتكتب البيانات بتاعتها. وبعد كده بيضيف الفلوس في الحساب اللي عندك زي ما انت عايز. بعد كده بتبدأ هتروح للصفحة بتاعتك ترجع لها تاني. هنا هنبدأ إن إحنا نعمل الدعاية بتاعتنا. لازم تبقى فاهم إن الفيسبوك فيه أكتر نوع من الدعاية. في حاجة اسمها بروموت، هنا ندوس عليها. ثانية بس يحمل. تمام. بوست دي يعني اللي هو انت هتكتب بوست على الصفحه بتاعتك، سواء هتشير لينك او اي حاجه. وبعد كده هتدعم البوست ده بان هو يظهر للناس اكتر غير الناس اللي عامله لك لايك على الصفحه بتاعتك. يعني هتدفع مثلا 100 جنيه في البوست ده، يبقى المنتج او الصوره اللي انت نزلتها في البوست ده هتظهر لناس تاني بره الصفحه بتاعتك على حسب الفلوس اللي انت هتدفعها. بروموت يور بيج دي هو بيظهر الصفحه بتاعتك في الهوم بيج بتاعت الناس اللي انت تختارهم كاودينس، وهم يعملوا لايك. يعني البوست دي هو بيظهر بوست، والناس بتعمل للبوست ده لايك او بتتفاعل معاه، بتعمل كومنت او مثلا بتدخل في المسج بتاعت البوست ده وتبدأ تسأل على سعر الحاجة. لكن بروموت يور بيج هو بيعمل بروموت للبيج ككل، الناس تعمل لايك او ما تعملش لايك. بروموت يور بيزنس لوكالي، ان انت هنا لو انت عندك شوب بتظبط الشوب بتاعك بان انت بتظهر المنتجات اللي في الشوب بتاعتك اكتر بالنسبه للاودينس اللي انت بتختارهم. جيت مور ويب سايت فيزيتور، ان انت عندك عندك ويب سايت خارجي، فانت بتظبط ان انت تجيب فيزيتورز للويب سايت بتاعك من الفيسبوك او الاودينس بتوع الفيسبوك بتوعك. الجيت مير ليد هنا ندوس عليها، ان انت بتعمل فورمز، ان انت بتظبط فورم. انت هنا بتعمل فورم زي جوجل فورم، ان انت بتحاول تلم داتا او تعمل استبيانات على الفيسبوك. لكن هنا انا محتاج ان انا اعمل بوست للبوست. هختار البوست اللي انا محتاج ان انا اظبطه وان انا ازود الوصول او الريتش بتاعه. فين انا مثلا هختار البوست ده واعمل بوست ادوس على الزرار ده. تمام. هنا اول حاجه هيظهر لي كذا اوبشن. هنا بيقول لي سنجل بيبول، سند بيبول تو يور ويب سايت، ان انت البوست ده هيظهر عند الناس بحيث ان هم لما يدوسوا عليه
هيفتح لهم لينك اليوتيوب طبعا، لان انا مشير لينك هنا، انا هنا مشير لينك. لكن لو انا مشير صورة جوه الفيسبوك وكلام، مش هيجيب لي الاوبشن بتاع send people to your website. زي مثلا هنا كنسل اد، انا عاوز انزل لحاجة تكون ما فيهاش لينك خارجي بره الفيسبوك عشان اوري لك الاوبشن التانية اللي موجودة. انا عندي هنا مثلا البوست ده فيديو جوه الفيسبوك. لو عملت بوست هنا مش هلاقي get more visitor to your website، لان هنا مفيش لينك خارجي بره الفيسبوك. فهنا ده فيديو، فبيقول لي get more people to watch your video or connect to chat with potential customer. هنا ده البريفيو على اليمين، بيبقى البريفيو بتاع الاعلان، ان انت بتشوف مظهر الاعلان اللي هيظهر للناس هيكون عامل ازاي. انا هدوس هنا get more people to watch your video، ان انت محتاج الناس اكتر تشوف الفيديو بتاعك اللي انت الدعاية اللي انت عاملها على الفيسبوك. او كونكت تو تشات، ان انت لو منزل منتج او صورة فيها المنتج بتاعك، ان الناس اول ما هيدوس على المنتج بتاعك هيبدأ يفتح له مسجنج مع الصفحة بتاعتك، عشان يبدأوا ان هم يتواصلوا معاك ويعرفوا اكتر عن المنتج بتاعك. تمام. ممكن هنا ان انت في الماسنجر بتاع الفيسبوك، او تدوس له لو دوست واتساب بيزنس. لو انا دوست واتساب بيزنس، الواتساب بيزنس هنا هتسيب رقم التليفون بتاعك. بمجرد ما هيدوس على اللينك بتاع الفيسبوك هنا، دوس على الاعلان بتاعك، هيفتح له الواتساب ويبدأ ان هو يتواصل معاك على الواتساب مش على الفيسبوك بتاعك. تمام. في حاجة هنا بقى، الاودينس هي اهم حاجة موجودة عندي في الاعلان. الاودينس احنا شرحناها قبل كده في بداية الكورس، ممكن ترجع لبداية الكورس وتعرف ايه هي الاودينس. الاودينس ان هو باختصار شديد الجمهور بتاعك اللي انت بتبدأ ان انت تارجته. الاودينس هنا في كذا خاصية ليه، السن طبعا وساكن فين وباهتماماته ايه، واذا كان ميل او فيميل. طيب نقدر نظبط الاودينس بتاعنا بندوس edit، تختار من والومن ولا الاتنين، وبعد كده بندوس له هنا نختار الايج من كذا لكذا، يعني من 18 مثلا ل 65. وبعد كده بتختار اللوكيشن بتاع الاودينس بتوعك اللي انت عاوز تختارهم. انت هنا مختار ايجيبت، ممكن نعمل مور سبيسيفيك ونختار المنيا. المنيا هنا بيختار لك السنتر بتاع محافظة المنيا. لو انت عاوز مثلا المنيا المركز الرئيسي فقط، بص هو هنا بيختار لك في قطر دايرة 25 ميل. ممكن انت تقلل 25 ميل وتخليهم 10 ميل. تمام. ممكن لو عملت دروب ابن هنا، ممكن ان انا الغي المنيا واعمل دروب ابن واختار نفس المكان. ده هيطلع لي اوبشن تاني ان انا ينفع اقلل 10 ميل لواحد ميل. طالما انا اخترت دروب ابن، يبقى انا كده اعرف اقلل المركز اللي انا مختاره اكتر من كده. طيب هنا انا كده اخترت الاودينس بتوعي خلاص، بدوس سيف. كده اخترت السن بتاعهم، واخترت الميل ولا فيميل، واخترت المكان بتاعهم. بعد كده اخر حاجه بتنزل عليها هنا، بتنزل تشوف انت مدة الاعلان بتاعتك قد ايه والتكلفة الاجمالية قد ايه. انت ممكن هنا تختار مثلا 7 ايام، وبعد كده يقول لك توتال بادجت هنا 80 جنيه. هنا في مشكلة، لان اقل يوم للبادجت المفروض ما يقلش عن 15 جنيه 90 قرش، يعني المفروض ما يقلش عن 16 جنيه. فانت زودت ل7 ايام، لازم تزود ال80 دي شوية. انا هخليها 120 مثلا. تمام كده 120 مفيش مشاكل. بيقول لي هنا اعتمادها على تاريخ النهاردة، هيخلص يوم 3 مايو. تمام. هنا بيقول لك إن هو estimate people reached، يعني الإعلان بتاعك احتمال يوصل من 820 واحد ل 2400 شخص في اليوم. يعني الإعلان بتاعك ممكن يوصل 820 واحد ل 2400 شخص في اليوم. ده طبعا بيعتمد على قد إيه الناس الأودينس اللي هو هيعمل لهم تارجت هيفتحوا الفيسبوك في الوقت ده ولا لأ.
طيب هنا الريتش مش معناه ان كل اللي هيعمل له ريتش ان هو يشغل فيديو. هو ممكن واحد حاجه توصل لك انت على الهوم بيج بتاعتك وان انت تشوفها وما تبداش ان انت تعمل لها بلاي. يعني ممكن تعدي قدامك فيديو في الهوم بيج بتاعتك وانت ما تعملهاش بلاي، بس ده اسمه ريتش. فهو هنا فيسبوك بيقول لك ان هو يعمل ريتش، بس هو ملوش دعوه اذا كان الشخص ده هيتفاعل، هيعمل لايك او هيعمل كومنت او حتى شير او حتى هيبدا يتواصل معاك على الماسنجر بتاعك. بعد ما بتخلص كل الكلام ده بتبدأ هتدوس على زرار بوست، وهيبدأ الفيسبوك يحمل معاك، هيديلك نوتيفيكيشن بعد حوالي 3 دقايق أو 5 دقايق، حد أقصى ربع ساعة، وهيقول لك إن خلاص كده الفيسبوك وافق على الإعلان بتاعك لو ما كانش فيه حاجة منافية للسياسة بتاعة الفيسبوك. وخلاص كده أنت بدأت إن أنت تنفذ الإعلان بتاعك، وهيبدأ وهيعد معاك العداد بتاع كل يوم. هيبدأ هو يصرف الفلوس اللي انت البادجت اللي انت عملتها، وفي الاخر تقدر تشوف الريبورت بتاع الاعلان. الحلقة اللي جاية هنشرح ازاي تشوف الريبورت بتاع الاعلان، والحلقة اللي بعدها هنعمل تريك كده ان انت ازاي تجيب لايكات اكتر للصفحة بتاعتك على الفيسبوك. تابعونا وخليك على تواصل معانا، وان شاء الله في حلقات تانية جاية جديدة. شكرا.